أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة التين مكية وهي 8 آيات. سورة तीन मक्की सूरत है और इसकी 8 आयात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तीन वज़्ज़ैतून वत्तीन वज़्ज़ैतून वतूर सीनीन वतूर सीनीन وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك
بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. أليس الله بأحكم الحاكمين. अब आप इस सूरत को मेरे साथ दोहराएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वत्तीन वज़्ज़ैतून। वतूर सीनीन। वहाज़ा البلد الأمين। لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.